السلام عليكم الإخوان، نتمنى تكونوا بخير. هذا الفيديو الثالث ديالنا لو بيلون انرجيتيك دو لا تير. غنشوفو فيه هاد الباراغراف هادي ان شاء الله غادي تفهمو مزيان وكلشي غادي يكون مزيان ان شاء الله. واللي ما تفرجش في الجوج فيديوهات الاولانيين يمشي يتفرج باش يفهم مزيان كيفاش غادا لا جو ديناميك اكسترن ويفهم لي زيتاب من الاول حتى الاخر. Donc, نبداو على بركة الله. Donc, pour un corps soit dynamique, il lui faut une importante source d'énergie. Par la suite, cette énergie est transformée en énergie mécanique, la force de mouvement. La source d'énergie à l'origine de la dynamique des enveloppes externes et l'extérieur de la Terre, c'est le Soleil. شنو تقصدوا لنا بهذا الباراغراف؟ تقصدوا لنا بأن كل حاجة كتحرك، يعني ديناميك، كتحرك اولا كدير لينا واحد النشاط، يعني راه عندها واحد لا سورس ديال لينيرجي. هادي ضروريه. الانسان منين كيتحركش غير هكاك، راه عنده واحد لا سورس ديال لينيرجي ديالو جايبها من الماكله، من الماء. الارض باش كيتحركوا دوك التيارات الهوائيه والتيارات المائيه، وباش النباتات باش النباتات تخلقوا، باش حنا تخلقنا، راه كاينه واحد لا سورس ديال لينيرجي. وحنا دابا ملي كنهضروا على لا جو ديناميك اكسترن، كنهضروا لا سورس دينيرجي اللي كنهضروا عليها في لا جو ديناميك اكسترن هي الشمس، لو سولاي، يعني هي المحرك ديال الارض. Le bilan radiatif au rayonnement net de la planète qui correspond à la différence entre le flux solaire absorbé et le flux thermique émis vers l'espace. Le bilan radiatif شنو هو؟ le rayonnement net de la planète et correspond à la différence. Donc il y a la différence, il y a la différence ما بين le flux solaire absorbé et le flux thermique émis. يعني هذيك الطاقة اللي خداتها الأرض، اللي خداتها واللي امتصاتها، et le flux thermique émis، والحرارة و le flux thermique، يعني داك le flux نقول لك الحزام واقيلا، le flux thermique، المهم ما عرفتش نوصلها لكم بالعربية، المهم le flux thermique émis ديك الحرارة اللي خرجتها الأرض. يعني الأرض أصلا كتستقبل الحرارة وهي عاوتاني كتتحرك ديك الحرارة. هادشي علاش قلنا l'énergie se traduit par un mouvement، par une dynamique. يعني الأرض كتستقبل الحرارة وهي عاوتاني كتكون عندها واحد لا دينامي، كتحرك حول نفسها، وكتدور الرياح، الماء. L'état thermique du système Terre-atmosphère est relativement stationnaire, équilibre entre le flux absorbé qui chauffe la Terre et la chaleur rayonnée, le flux thermique. Donc la Terre ديما عندها واحد l'équilibre ما بين دوك لو فلو اللي كتستقبل و لو فلو اللي غايوني، اللي انسيدون، اللي كيتعكس اولا اللي كيتعكس اولا كيتابسوربا. دونك كاين واحد التوازي. يعني هذيك الطاقه اللي كتستقبل راه هي الطاقه اللي كتخدم بها، وهذيك الطاقه عاوتاني اللي كتستقبل ميمكنش هي تاخد اكثر من الطاقه ديالها. يعني واحد الطاقه اخرى كتعكسها الارض. وهذا الشيء غادي نشوفوه في واحد الباراغراف هنايا. يعني هاد الطاقه جايه هكا، الارض محتاجه غير وحده، هادو غيتعكسوا، ما عندنا ما نديرو بهم. هاد الشيء اللي كيقصدوا لنا هنايا. L'état thermique du système Terre-atmosphère est relativement stationnaire, en équilibre entre le flux solaire absorbé, داكشي اللي كيتابسوربا كيشوف لا تير، اللي كيسخن لينا الارض، et la chaleur rayonnée. La chaleur هو le flux thermique sortant، هذيك الحراره اللي خرجت لينا. L'énergie solaire reçue par la Terre par l'unité de temps
l'énergie solaire reçue par la Terre par unité de temps et la constante solaire 342 watts par mètre carré, mais avec une répartition très inégale selon les lieux et les moments. Selon les lieux et les moments. قلنا 342 واط par mètre. 342 واط par mètre carré هو لو فلو اللي كيوصل للارض من الحراره اللي جايه من الشمس. يعني هاد الشمس هادي كتكون في الاول هزه معاها شي 1000 واحد العدد، المهم 1000 وشي حاجه. هنايا كنا شفناها في لا بروميير بارتي. هذيك الألف شحال كتوصل منا؟ 342. فين كتمشي الاخرى؟ كاين اللي ابسوربي، كاين اللي تعكسات طلعت رجعت للفضاء، كاين لي ديفوزات وقعت لها ديفوزيون. كل وحده وفين مشات. وبقات لنا وحده، ماشي وحده، هذا غير مثال عطيتكم. بقى لنا الطاقه الاخرانيه فين توقف اللي غتبقى عندنا هي 342. وهاد 342 راه ماشي في اي بقعه من الارض كتوصل لها 342. ماشي هنا غتوصلنا 342 وهنا غتوصلنا في 342 واط في متر كاري وهنا غتوصلنا 342. لا، ماشي هكا. الحراره الشمس ملي كتعطينا راه هادو اللي جاو في جهه ليكواتور في هاد المنطقه تقريبا. ليكواتور كيكون هنايا في هاد المنطقه، هادو غادا توصلهم 342. وليني هادو اللي هنا اللي ساكنين في لي ريجيون بولير ولي ريجيون اللي الفوق، هاديك 342 كما قلنا في الفيديو الثاني بان هذاك لو فلو اللي كيكون دايز هكا. مثلا هاد ستيلو، هاد الراس ديال هاد ستيلو مثلا نحسبوا ان هذا بيل. ملي كيضرب هنا الضوء، شوف هاد الدواره هادي كامله غادا تكونسونطرا هنايا، يعني الضوء كامل غادي يتكونسونطرا هنايا، يعني هاد الطاقه كامله غتاخدها هنايا. وليني الضوء اللي كيمشي للفوق القطبين هنا او لهنا، شوف فين غيمشي. غادي يقيس هاك وغيقيس لنا غير هاد لابارتي الصغيره ياك، وكيبقى لنا هاد لابارتي هادي الكبيره من هنا من الفوق. فين غادا تمشي؟ غادا ديفيوزا على هاد البلاصه كامله، غادا تشتت على هاد البلاصه كامله. يعني هذا غادي يضرب لنا هاد لابارتي كامله من هنايا، يعني يضرب هاد البارتي كامله. يعني دواره وحده بحال هكا غتقيس لنا هنا وغتقيس لنا حتى لحد هنايا. يعني ما غتوصلهاش من 342، غتوصلها قل. يعني متر كاري هنا غيوصلوا قل. يعني هاد 342 تفرقات على هاد المساحه كامله. انا غير هذا كمثال. مثلا هنا الا كانت 342 تقسم على 1 متر كاري، هنا تقدر تقسم على 4 على 5 متر كاري. يعني الحراره هنا الفوق في القطبين غادا تكون قليله. يعني لينيرجي تيرميك ريسو في لو جلوب ديال لا تيغ انيغال. يعني هنا غادي تكون كبيره وهنا غادي تكون صغيره، هذه دائما. Le vent, les orages, l'écoulement des rivières sont des manifestations immédiates de la machine climatique, dont la principale source d'énergie est le soleil. قالك الريح والشتاء والعواصف وحتى الجريان ديال الماء ديال لي ريفيير sont des manifestations immédiates de la machine climatique dont la principale source d'énergie est le soleil. الريح والشتاء والعواصف وحتى الوديان اللي عندنا هما بسبب الشمس. كيفاش غادي تخيلها انهم بسبب الشمس؟ مال الشمس شنو دارت لينا؟ الشمس غير كتضرب لنا الضوء وصافي. لا، الشمس ملي كتضرب لنا داك الشعاع ديالها شنو كيوقع؟ مثلا هذه الارض ضربت لنا هنا الشمس ياك، وهنا ضربت لنا الشمس. وقبيله قلنا حنا وهنا قلنا بان الشمس تكون كونسونطري، وهنا هذيك نفس البوان غادا تضرب لنا مساحه اللي هي كبيره بزاف. يعني غتكون مساحه كبيره وهنا ضربت لنا مساحه صغيره، يعني كونسونطري على هنايا. يعني هنا الحراره غتكون كثر من هنا بزاف كاع. يعني هاد الحراره هادي والارض بالطبيعه ديالها ما يمكنش هنا تكون بزاف الحراره وهنا الحراره قليله، امبوسيبل. يعني خص هاد الحراره تفرق تولي بحال تقريبا، على الاقل يتقاربوا بعضياتهم. يعني شنو غيوقع؟ غادي يوقع غادي يمشيو بلي فون. هاد الحراره هادي غادي تمشي بلي فون، غادي توصل لهنا ياك. عاوتاني غادي تجي عاوتاني واحد لا سيلول كاينه هنايا،
واحد لا سيلول كاينه هنايا. هادشي كامل باش هاد السخونيه اللي هنايا، هادشي غندخلو ليه اون ديتاي، ما بغيتش ندخل معكم فيه فلو ديتاي. هادشي كامل باش هاد الحراره هادي توصل لينا لهنايا، وهاد البروده اللي هنايا تسخن لي تبرد لينا هاد البلاصه هادي اللي سخونه. يعني خصو يكون واحد ليكيليبر في الارض، خصها تكون اون ايكيليبر. هنا لا بلوي بسبب كل ما كانت الشمس ما غتكونش لا بلوي. اول حاجه لو كان ما كانش الشمس ما غتكونش ليفابوراسيون دو لو، ما غيكونش تبخر الماء، وما غيكونش لي نواج، وما غاديش طيح لنا الشتا. يعني الشمس هي السبب ديال الشتا. ولي ريفيير، كيفاش لي ريفيير جاب لي ريفيير الشمس؟ لي ريفيير هذاك الماء اللي كيتبخر لينا، وهذاك الماء اللي كيعطينا الشتا وكيصب في مناطق اخرى، راه كيروي الفرشه المائيه. الفرشه المائيه كتعمر بالماء. يعني الفرشه المائيه ملي كتعمر بالماء اش غيوقع؟ لي زيكولمون غيعطيونا لي سورس، العيون غيعطيونا العيون. يعني دوك العيون غيخرجوا لنا الماء وغيوليو عندنا دي بتيت زيكولمون دو لو، شويه يعطيونا دي ريفيير ويعطيونا انهار. هادشي كامل بسبب الشمس. يعني هي مصدر الطاقه الرئيسي ديال الارض. اكسترن في النظره ديال لا جيوديناميك اكسترن، حيت كاينه طاقه اخرى اللي هي الطاقه الداخليه ديال الارض اللي هي الماغما. L'interaction du rayonnement solaire incident au cours de son trajet dans l'atmosphère, une partie de ce rayonnement va être renvoyée dans l'espace sans modification. Donc واحد لا بارتي ملي غتكون جايه ديال الشمس غادي ترجع، ما غاداش تموديفيا، غادي تضرب وغادي ترجع. Le reste après la transformation d'hiver sera définitivement retourné vers واحد لا بارتي اخرى غادي توصل لهنا وغادي تموديفيا، سواء انها غادي تهرس لنا لي بارتيكول ديال لوزون، سواء انها غادي توقع لها شي حاجه عاد غادا ترجع لي موديفيكاسيون. حنا نشوفوا شنو هما هاد لي موديفيكاسيون هادو. هادي واحد لا بارتي ما غاتوقعش لها موديفيكاسيون غادي تخرج، وواحده اخرى غتوقع لها موديفيكاسيون عاد غادي تخرج، وواحده اخرى غتوقع لها موديفيكاسيون وغادي تبقى لنا في الارض، وواحده اخرى غادي تضرب ديريكتومون في الارض. حنا نشوفوا هاد المسائل هادو باغ ديتاي فهاد لي باراغراف الجايين. دونك هنايا عندنا الغيوم، هنايا عندنا لو فلو اللي كيوصل للارض، هنايا عندنا هادو هنا هذا لا شالور تيرميك ديال الارض. نشوفوا هادشي باغ ديتاي فهاد لي باراغراف هادو باش يشرحوا لنا هادي شنو كتعني لنا. L'absorption sélective par les gaz constituant l'atmosphère. L'absorption ديال دوك لي غايون اللي جايين من السماء، هادوك لي غايون اللي جايين من الشمس، لابسوربسيون ديالهم يعني الامتصاص ديالهم ما غيكونش بجميع من جميع لي غاز. ماشي جميع لي غاز غادي يمتصوا لنا داك لو غايون اللي جاي من الشمس. كاينين دي غاز اللي هما اللي غيمتصوه، وكاينين لي غاز اللي غيتضرروا به، وكاينين دي غاز اللي ما غيوقع لهم والو وغادي يدوز وغادي ديفوزا وغادي يدوز منهم. يعني هنا كتبوا لك ابسوربسيون سيليكتيف بار لي غاز دو لاتموسفير، يعني بعض لي غاز اللي غادي يتابسوربيو لنا داك لو فلو اللي جاينا من الشمس. 20% de l'énergie incident est absorbée. De l'énergie incident est absorbée, dont environ 3% par les nuages. دابا هذاك الضوء اللي كان جاينا من هنا غادي يوصلنا حتى للارض. يقدر يوصلنا للارض، يقدر تابسوربا ديريكتومون. هنا كيكون عندنا لي نواج، واحد لا بارتي غادي تمصها لي نواج ديريكتومون من هنا، وواحد لا بارتي غادي تضرب في الارض عاد غادا ترجع. هو ليفي ريفليشيسونت اولا كنسميوه لالبيدو لالبيدو. يعني يقدر يضرب ويرجع، ويقدر يضرب ديريكت ويتابسوربا، ويقدر يضرب ويرجع. هنايا هما قالك 20% de l'énergie incidente est absorbée، يعني 20% من الطاقة اللي هي انسيدون غادا تمتص. دونك environ 3% par le nuage، 3% غادي تمتص par le nuage. Cette énergie n'est pas perdue، il est transformé en chaleur. هادوك لي غايون انسيدون راه ماشي ضاعوا لنا، راه غادا تحول
الحرارة plutôt ماشي les rayonnements incidents mais les rayonnements absorbés. هادوك les rayonnements absorbés هما اللي غادي يتحولوا لنا الحرارة. l'élimination des rayonnements infrarouges et ultraviolets. les rayonnements infrarouges et ultraviolets غادي يتإليميناو دونك عندنا قلنا لوزون هو اللي كي absorbé لنا les rayonnements ultraviolets هو السبب ديال الحرارة ديالو هو السبب ديال الستراتوسفير باش انه سخون. L'absorption des infrarouges par les gaz à effet de serre. Les gaz à effet de serre, شنو هما les gaz à effet de serre؟ هما CO2 وقيلا le méthane هما الغازات ديال الاحتباس الحراري. L'absorption des infrarouges par les gaz à effet de serre augmente largement la température de la troposphère par rapport à ce qu'il devrait être sans ces gaz. يعني لو كان ما كانوش هاد لي غاز عندنا في الارض، لو كان الارض بردات، يعني هاد السي او 2 تساهم واحد المساهمه جد كبيره باش ان الارض كتسخن. لي غاز ا effet de serre. La diffusion. Les gaz de l'atmosphère et les poussières. Les gaz de l'atmosphère. Donc d'abord هذا شفنا l'absorption. دابا غنشوفوا la diffusion. Les gaz de l'atmosphère et les poussières diffusent les rayons solaires dans toutes les directions. Les gaz de l'atmosphère et les poussières diffusent les rayonnements solaires dans toutes les directions. يعني les gaz الغازات اللي كاينين في الجو نمثلوا الغازات حنا بهاد النقط هذا وحتى البوسيير يعني الوسخ الغبره كتكون دقيقه جدا. diffuse le rayonnement solaire dans tous les sens. يعني كتقدر تقيس مثلا لي غاز هكا او لي بوسيير كيضربوا دابا لي غايون كيجيو كيكونوا جايين من الشمس كيضربوا هكا وكيقدروا يمشيو هنا يقدروا يمشيو في هاد الجهه بحال كيتعكسوا فهمتي. diffuse les rayonnements solaires dans tous les sens في جميع لي سونس. لو بلو غروند بارتي اي ديريجي فيغ لو سول. اكبر نسبه كتمشي للارض كتمشي ديراكتومون للارض يعني 23% ديال لي رايونمون انسيدون كيمشيو للارض. Les rayonnements diffusent, désolé. Une autre partie retournée vers l'espace. واحد لا بارتي اخرى من دوك لي رايونمون ديفوز غادي ترجع يعني هذوك لي رايونمون اللي هما تعكسوا غادي يرجعوا للاسباس. غيرجعوا للاسباس يعني الفضاء. environ 3% est perdu pour le système climatique. وخرجوا من لي سيستيم كليماتيك ديالنا حنا نهائيا. La réflexion principalement par les nuages dont la surface supérieure extrêmement réfléchissante. يعني la réflexion هي الانعكاس يعني كيعكسوا لينا يعني essentiellement قالك باغ دابا كتكون لي نيواج هكا مثلا هما الغيوم كتضرب الشمس هكا كيرجعوا يعني بلا سورفاس سوبيريور ديال لي نيواج كتضرب الشمس كترجع لي غايونمون principalement les nuages dont la surface supérieure يعني la surface supérieure ديال النيواج extrêmement réfléchissante يعني عندها واحد l'effet réfléchissante اللي هو كبير يعني كتعكس بواحد الدرجه اللي هي كبيره بزاف. joue un rôle fondamental dans les climats puisqu'il renvoie vers le ciel 19% du rayonnement incident. هادوك لي غايونمون اللي هما انسيدون اللي هما كيتعكسوا سواء من الغيوم سواء من الجبال كيكونوا الجبال فيهم الثلج حتى هما كيكون عندهم واحد لي في ريفليشيسون سواء من البحر من الماء من الضايات هذاك لي غايونمون كاملين اللي كيرجعوا عندهم واحد كيرجعوا يعني كيأثروا على الكليمه ديال الارض يعني الكليمه ديال الارض كيسخن يعني لو كانوا كاملين كيتابسورباو تقدر تكون الكليمه ديال الارض ناقصه شويه ولكن حيت كيضربوا شي وحدين فيهم كيضربوا في الارض وكيعاودوا يرجعوا يعني الكليمه ديال الارض كيسخن شويه وعندهم واحد جو ان رول فوندامونتال دون لي كليما يعني كيلعبوا دور كبير في الكليمه ديال الارض. ainsi il ne parvient au sol que 58% du rayonnement solaire incident. Encore doit en tenir compte
de la réflexion sur les surfaces claires du globe, les glaces polaires, les ondes désertiques. يعني حتى الصحراء وحتى لي بول يعني القطب الشمالي والقطب الجنوبي والصحراء حتى هي عندها واحد ليفي ريفليكسونط اللي هو كبير بزاف. يعني الشمس كضرب فيها وكترجع، ماشي كترجع كاملة، وإنما كترجع نسبة كبيرة، والنسبة الأخرى كتمتص. هذا هو كيتسمى لالبيدو. هو لالبيدو هو لو ليفي ريفليشيسونت. يعني ملي كضرب الحاجة وكترجع، هذا كيتسمى افي ريفليشيسونت، اولا كيتسمى في لا جيوديناميك اكسترن بالالبيدو. qui renvoie vers l'espace 9% du rayonnement incident. يعني هذيك 58 اللي كتوصلنا في التوتال من بعد ديك لا ديفوزيون، من بعد هذيك لابسوربسيون ديال لي نياج ولابسوربسيون من عند لي غاز، في الاخر كامل داكشي كتوصلنا 58% للارض. هذيك 58% كي رونفوا فيغ ليسباس 9%، كترجع لنا ليسباس، كترجع للفضاء 9% منها. يعني شحال كتبقى لنا 49 دو غايونمون، سو كي ليس effectivement que 49% pour chauffer le sol. يعني كتبقى لنا 49% ديال الطاقة اللي واصلة من الشمس هي اللي كتسخن لينا حنايا الأرض. يعني 49% هي اللي مسؤولة على السخونية ديال الأرض. نخليو la répartition du rayonnement solaire à la surface de la Terre الفيديو الجاي إن شاء الله. وما تنساوش تخليو جيم وتابوناو في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد.